السلام عليكم، نهاركم مبروك ان شاء الله. بالنسبة ل Sony ZV-1، كيف ما كتعرفوا هي واحد الكاميرا اللي خرجوها les vlogs، كاميرا واعره، فيها مواصفات اللي كنقدروا نعتبروهم بالنسبة للكاميرا ديال les vlogs احسن المواصفات اللي كاينين. كاميرا كتلقى فيها la 4K، كتلقى فيها ال Full HD، كتلقى فيها stabilisation اللي مزيانه، كتلقى فيها l'écran ديالها كتقلب القدام، l'écran ديالها كيف ما بغيتي تحكم فيها كتقدر تحكم فيها. ال design ديالها خطير. احسن حاجة كتبقى هي الحجم، كتقدر انك تجمع عليه يدك، كاميرا صغيرة بزاف. فتحة العدسة اللي كنلقاو في الكاميرا كنلقاو فيها f 1.8. 1.8 كتمكننا اننا مثلا كنكونوا كنتحركوا في بلايص، مثلا في les vlogs كندوزو على بلايص مظلمين، بلايص فيهم الشمس، بلايص فيهم ويت، كتخليك انك في البلايص المظلمين تاخذ qualité اللي هي مزيانه، وحتى العزل كيكون مزيان. باش كتكون عندك l'ouverture اللي فيها 1.8 كيكون عندك العزل مزيان بالنسبة للكاميرا. واحد القضية نفكركم فيها بالنسبة لل ZV-1، راه كاينه ال ZV-1 F، F راه ناقصه، راه فيها l'ouverture ديال f 2. هذه راه ZV-1، بالنسبة للناس باش ما يبقاوش يدوخوا في هذه القضيه. ZV-1 راه كتكون زايده، ZV-1 F كتلقى ZV-1 F راه ناقصه، راه ماشي نفس ZV-1. بزاف ديال الناس كيغالطين في هذه القضيه. بالنسبة كتلقى فيها les options واعرين، لا من ناحية ال qualité لا من ناحية ال focus. ال focus ديالها راه focus على العين، focus خطير كيف كتشوفوا، focus على العين خطير بزاف. هانتوما focus، ما تحتاجش راسك تورط راسك مع ال focus، focus 100% صحيح. qualité ديالها كتخرج واحد ال qualité واعره. les optiques ديالها راه Zeiss، باش كتشوف Zeiss كتعرف qualité د lentille راه شي حاجة اللي هي مزيانه. و Zeiss من بين احسن الشركات اللي كاينين في des objectifs حاليا، في des lentilles. كاميرا كتجينا بواحد تقدر تفوكيسي بال tactile الا بغيتي تفوكيسي بال tactile، mais هي ماشي tactile، في ال tactile تقدري تفوكيسي فيها. فيها design زوين، وفيها حاجة اللي كانت ناقصه les caméras ديال les vlogs اللي هي ال port ديال الميكروفون. كنلقاو ان فيها ال port ديال الميكروفون فوق باش انك تسجل الصوت ديال qualité مزيانه. كاميرا صغيرة وكتلقى فيها ال port ديال الميكروفون، وفين تركب الميكروفون ديالك راه عندك support الفوق ديال الفلاش، تقدر تخدم فيها فلاش وتقدر تركب فيها الميكروفون ديالك، ولا تاخذ لها مثلا cage. راه كاين des accessoires ديالها، مثلا عندنا بحال ال cage، عندنا بحال ال cage ديال ال small ring اللي تقدر تزيد فيه des accessoires فوق باش كتولي كاميرا تقدر فين تركب ميكروفون، فين تركب شي support اخرى. الكاميرا راه ممتازة الصراحه، الوان فيها شي حاجة اللي ما يمكنش، خطيره. الجودة ديال الفيديو كتلاحظ ان الجودة ديال شي كاميرا اللي كبيرة كيتبدلوا les objectifs، مع العلم ان هي كاميرا compacte. راه بين احسن كاميرات الناس اللي بغاو يبداو les vlogs، كاميرا اللي ما غتندمش عليها، كاميرا زوينه. وهادشي اللي كان معايا في هاد la vidéo، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد.